يا مساء العافية والجمال على عيونكم متابعيني، شلونكم بنات؟ شخباركم؟ ونبدي الفيديو من قصة بياض الثلج. بنات، هذا الكتاب صح كتاب تحسه مال افلام كرتون، يعني مال اطفال، بس كلش حلوة القصص مالاته. طبعا بي عدة قصص، يعني مثل بياض الثلج، القبعة الحمراء. شوفوا بنات، إذا أقلب بالفيديو راح تطلع لي كليتين. بنت حماتي قالت لي عمي، أو قالت لي خالة، شوي القبعة الحمراء، وبامبي وبي سندريلا، يعني بي هواية قصص بس كلش حلو. قالت لي خالة خلينا نروح أنا وياك، بنت حماتي قالت لي خلينا نروح أنا وياك المكتبة، أريد أشتري يعني أشياء إلها يعني محتاجتين. فرحنا أنا وياها. صراحة هي خطية اشترت لي هذا الكتاب، أنا لزمته بإيدي، قلت له أبو المكتبة شنو هذا الكتاب؟ وقال هذا الكتاب قصص كلش هواية حلوة. قلت لها راح اخذه. هي قالت لي لا خالة، انا راح ادفع فلوسه. قلت لها يا معودة. قالت لا، اني هدية عيد ميلادك مني الك. وشكرا نرجسة على هاي الهدية، ويا رب يوفقك وينجحك. المهم جابت لي هذا الكتاب هدية كلش حلو. هاي هنا أنا أول ما جيت قالت يلا خلينا نقرأ أنا وياك. طبعا قريته كلش حلو قصته. شوف هاي آخر شي مال ساندي، لا بعد هم اكو بس ما يمكن ما طالعة بالفيديو، بعد ما أعرف قصة شنو، بعدني ما مخلصتها، لأن أنا شنو قبعة الحمراء وقفت، قلت حتى يعني شو مثلا أتعمق بيها. ومن بعدها قلت لهم نزلوا خلينا نسوي كريب. طبعا ويانا بطريقنا جبنا موز وجبنا نونتيلا. شوف بنات، هنا أنا وحماتي stand ما عندي مكسور، ما أعرف إيش بيه، لقيته كاسرينه، فدا أصور بإيدي. شو بنات، هنا حطيت طحين صفر، كوم باودر وفانيلا وحليب، ومن بعدها تخلطه وخليت زيت دهن، حطيت دهن وبعدين حسيت يحتاجه وخليته وسويته، يعني قليته بالطاوة. بس ما أعرف ليش اللقطة مالت الطاوة اللي قليته بيها صراحة من سويت المونتاج ما شفتها، ما أعرف ليش، الظاهر ما محفوظة. المهم طبعا حماتي وقفت علي دا تقلبيه، يعني دا تسويه بالطاوة، وأنا راح أحشي أول وحدة لين واقفين على راسي ويردونه كلش طيب أمانة. بنات، احنا كنا نسوي وياه شلون الصوص، بس هذا لا ما مستعجلين، يعني بالليل قلت لهم لا صوص ولا هاي، قلت خلينا نسوي بس نوتيلا وموز. شوفوا بنات كلش طيب، يعني واقفين يلا طيني يلا طيني يلا طيني، قلت لهم عمي صبروا. عاد نزلنا بالبسكوت انا وحماتي وبنت حماتي، قلت لها بالبسكوت خلينا ننزل، احنا ما ندري الجوقة نزلت ورانا بس صار كلش طيب. بعدين بنات اذا تردون انزل لكم الصوص مالته كلش طيب، بس شنو يصير حلو، يعني اللي صاحبين سكر ما انصح بهاي الصوص، بس تعرفون حالات النونتيلا حالات طبيعية، بس لا احنا نسوي اياها، بس هذا مال المستعجلين مال المشتهات نص الليل. اي بس احنا يعني اني حماتي اصلا احنا جهالي زوجي يحبونها بيها الصوص، الصوص يصير كلش حلو، يعني انا ما اتحمل، اقول لهم يعني حلو، يعني النونتيلا والموز وهذا حلو، ما احب الصوص اني احبها هيك ناشفة تصير كلش طيبة. شوفوا بنات هنا دا الف ونط صاروا علينا شال فارة وارانب علينا واقفين. المهم من بعد هنا بنات خليت نونتيلا، بس شوفوا المناظر. شو بنات كلش طيب صار. بس لا بنات إذا تردون الطريقة مالت هاي إيليا موتني هنا إذا مال الصوص راح أنزلها لكم. شوفوا يلا حبايبي، أشوفكم خير، bye bye.